وزي ما احنا عارفين مشاهدينا ان احنا خلاص بعد ايام اخواتنا المسلمين يعني هيحتفلوا ببداية شهر رمضان، ودايما بتكون يعني حالة كده في الشوارع من انتشار الزينة وفانوس رمضان، وكل حد عايز يعمل خير بيعمله في الفترة دي. لكن الحقيقة مبادرة جميلة جدا توقفنا عندها مع قرب حلول شهر رمضان، وهي مبادرة قام بيها القمص يؤنس أديب وكيل مطرانية الأقباط الكاثوليك في البحر الأحمر. عمل ايه القمص يؤنس أديب؟ الحقيقة ان هو مع يعني قرب شهر رمضان بيشتري الزينة وبيشتري فوانيس علشان يزين بيها الشوارع، ومش بس كده يزين بيها ويحط الفانوس جوه الكنيسة التابعة للمطرانية الخاصة بالأقباط الكاثوليك في البحر الأحمر. ومش بس كده، ده كمان بيشتري كراتين علشان يعمل كراتين رمضان. طبعا بيكون فيها يعني المستلزمات الخاصة بكل الأسر يعني المحتاجة من سكر ورز ويعني مكرونة زيت، كل المستلزمات دي بتكون داخل كرتونة رمضان، وبيبدأ ان هو يعني يوزعها على كل اخواتنا المسلمين. الحقيقة مبادرة يعني ولفتة إنسانية جميلة ووطنية بتدل دايما على النسيج المصري اللي احنا كلنا معتادين عليه. زي ما احنا شايفين دي الصور يعني الكراتين والقمص يؤنس أديب وهو بيحضر وماسك فانوس رمضان. زي ما احنا شايفين كده ده بيستخدم للتزيين، ان هو يتعلق سواء في الشارع او كمان زي ما قلت لحضراتكم ان ابونا يؤنس أديب بيعلقوا في الكنيسة الخاصة بمطرانية الأقباط الكاثوليك تحديدا في محافظة البحر الأحمر. فالحقيقة يعني لفتة إنسانية جميلة وسعداء ان احنا نشوف هذا النموذج المصري، خلينا نقول اللي يعني كل الشعب المصري بيحب يحتفل مع بعضه في مختلف المناسبات. بنشوف في الكريسماس او في رأس السنة يعني كل الشعب برضو بيتصور جنب شجرة الميلاد وبيتصور مع النجمة وبيتصور مع الزينة، وبيكون سعيد ان هو يروح لأي كرنفال في احتفالات خاصة بعيد الميلاد او بالكريسماس. لكن كمان في شهر رمضان برضو بنشوف يعني الشعب المصري بمختلف فئاته بيحب ان هو يتكاتف ويحتفل ويعني يشتري الفانوس، وبنشوف كل الأطفال يعني بيحبوا حتى يلعبوا بالفوانيس ويقتنوها، وان هم يسمعوا الأغنية او ان هم حتى يبدلوها مع أصحابهم. فيعني هي حالة جميلة بيعيشها الشعب المصري ككل. خلينا نتعرف على طبيعة المبادرة دي اللي بيقوم بيها القمص يؤنس أديب وكيل مطرانية الأقباط الكاثوليك بالبحر الأحمر، ونرحب بيه معانا عبر الهاتف. مساء النور على قدسك يا قدس أبونا يؤنس أديب. مساء الخير لحضرتك، اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك، اهلا وسهلا. يعني الحقيقه مبادره جميله شايفينها، والصور يعني بتبعث حاله من البهجه عند كل الشعب المصري. خلينا نتكلم اكتر على تفاصيل المبادره دي، بتقوم بيها قدسك من امتى، ويعني بتعمل ايه بالزينه وبالكراتين؟ احكي لنا اكتر. يعني حضرتك ان دي مبادره بنقوم بيها من اكثر من 3 4 5 سنين. طبعا المبادره دياتي ان احنا يعني بنصدر رساله للداخل والخارج بانه يعني دي مصر نسيج واحد في وطن واحد. وطبعا احنا لما بنعمل كده يعني سواء النهارده عملنا حاجتين. يعني الحاجه الاولانيه ان احنا يعني علقنا الفانوس والزينه، يعني برضو دي حاجه مشاركه لاخواتنا واحبائنا المسلمين وبقرب حلول شهر رمضان المبارك. الخطوه الثانيه او المبادره الثانيه ان احنا طبعا في ظل الظروف اللي بتمر بيها يعني الناس يعني في برضه ارتفاع شويه في الاسعار، فقلنا نعمل كرتونه قهوه رمضان يعني شامله يعني على الاقل يعني بعض الحاجات الاساسيه اللي في البيت، يعني اذا كان رز سكر مكرونه زيت شاي فول. عايزين نعرف رد فعل أهل محافظة البحر الأحمر وهم بيشوفوا يعني قدسك بتوزع الكراتين أو بتعلق الزينة، بتكون إيه ردود الأفعال؟ يعني صدقيني الناس يعني اتفاجئت يعني النهارده. يعني طبعا احنا يعني واحنا بنوزع الكراتين انا بس قلت لهم بلاش نصور عشان برضه يعني خصوصيه واحترام الناس يعني. ف لكن صدقيني كانت الناس مبسوطه واتفاجئت انه يعني في كرتونه فيها حاجه كويسه. فكانوا فرحانين ومبسوطين، وخاصه برضه في الشارع يعني اللي هم يعني
عمال النظافه اللي هم كانوا يعني مش متوقعين ان احنا نقف جنبيهم ونقول لهم مثلا يعني كل سنه وانتم طيبين، ودي حاجه يعني بمناسبه بدايه شهر رمضان المبارك. فلا يعني كانت حاجه مفرحه للناس النهارده وحاجه جميله فعلا يعني. الواحد شاف في عين الناس يعني انه لسه في الخير موجود يعني. طبعا هي دي مصر يعني. يعني ودي الصوره اللي بنحب نصدرها سواء بالداخل او الخارج يعني. طبيعه الشعب المصري نسيج واحد في وطن واحد يعني. طبعا يعني الحقيقه زي ما قلت لقدسك صور جميله بتبعث حاله من البهجه عند كل المصريين، وهو ده يعني نسيج الشعب المصري. بشكرك شكرا جزيلا قدس ابونا يؤنس اديب وكيل مطرانيه الاقباط الكاثوليك في البحر الاحمر.